السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا يزال الموضوع حول التناسب بين الآيات والسور. المثال الأول لهذا الأسبوع التناسب بين آخر سورة يوسف وبداية سورة الرعد. في آخر سورة يوسف يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وقال في بداية سورة الرعد: تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. التناسب الأول لاحظوا: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه. ما هو هذا الذي هو ليس حديث يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وهدى ورحمة؟ ما هو هذا؟ وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. تلك آيات الكتاب. ما هي هذه؟ تلك آيات الكتاب. فكأن الآية تجيب الآية التي في السورة التي بعدها أن الذي فيه الهدى وفيه الهدى والصلاح. ما هو؟ تلك آيات الكتاب. التناسب الثاني لاحظوا: اختتمت الآية وهدى ورحمة لقوم يؤمنون، وفي بداية السورة التي بعدها بماذا اختتمت؟ ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. هنا هدى ورحمة لقوم يؤمنون، وهنا ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. فهذا تناسب واضح. المثال الثاني التناسب بين آخر سورة الرعد وأول سورة إبراهيم. في آخر سورة الرعد: ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. هنا تطابق لفظي: ومن عنده علم الكتاب. في سورة إبراهيم: كتاب أنزلناه إليك. لاحظوا: كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. فهذا تناسب لفظي، تطابق لفظي واضح. اختتمت بكلمة كتاب وافتتحت بكلمة كتاب. التناسب الثاني: ويقول الذين كفروا لست مرسلا. الآية التي بعدها في السورة التي بعدها كأنها ترد على هذا الادعاء: كتاب أنزلناه إليك، أنت مرسل من قبلنا لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. فمن يقول أنك لست مرسل، لا، أنت مرسل وأنت مسؤول وأنت مبعوث من قبلنا لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. فكأنها رد على الآية التي سبقتها: ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. فهذا تناسب واضح. جعلنا الله وإياكم من المتفكرين في كتابه والمتدبرين فيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.